أخي المستمع الكريم، هذه القصيدة الرثائية مرسلة من المملكة العربية السعودية من الأخ علي أحمد الماخذي، التي ألقاها بعد وفاة صديقها المغفور له بإذن الله تعالى الأخ بكر محمد علي الدقة، وكما يعزي فيها والد الفقيد وأخوان الفقيد كافة وبيت الدقة عامة من أبناء مديرية مسور محافظة عمران. والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. أداء الشاعر طه الضبري، حصريا على قناة المصمم ضلال FM. بسم الله الحمد ما يحصى ولا له حساب، يا من بيدك قدرنا والقضايا كفيل، يا جالي الهم والقرب وعدك الرقاب، وغافر الذنب سبحانه ونعم الوكيل، قريب من جا ونادى له إليه استجاب، يا رب تلطف بعبدك للدجى لك سئيل، واسقى الصلاة والسلام ما تشن السحاب، على محمد وآله قدوتي والدليل، يقول أبو ميت قلبي والجروح الذهب، على فراد الصديق والأخ وغلى الزميل، صديق عمري وقوة سعيدي والمهاب، بكر كالرزح لي فالحياة ما يميل، رفيق دربي ومحزام فالرخا والصعاب، نعم الأخا والصحاب حمال مثيل، عشنا الحزن والسعادة والفرح واكتئاب، خطوة بخطوة مشينا خفاها والثقيل، بس القدر كان يخفي من وراء الحجاب، وقدر الله حادث هتبي كل حيل، فرقتني وانت عادك في زهور الشباب، حنيني قلبي حنين الكاسرات العليل، يا ليت والعمر يهتى من صاحب للصحاب، لفتيك انا يا رفيقي روحي روحك بديل، يا ليت وانا مكانك من نازل بالتراب، وانت تبقى مكاني جعل عمرك طويل، فالمملك الشاب قلبي بعد فرقة كذاب، أصبحت غارق بحزني صار عظمي هزيل، يا وقت سجل حياتي في ملفك غياب، وتجعل العمر باقي في حياتي سبيل، ما عاد لي بعد رزقي بقرا حتى الشراب، أو عاد لي في الحياة الرغب وقلبي جعيل، غرب وجد زادت الغرب وفوق اختراب، يا بكر من بعد موتك إيجادي في قليل، لكني بسأل إلهي يكرمك بالثواب، ويجعلك وسط جنة بالنعم ما تزيل، تبقى على البال دايم يا صديقي كتاب، من ساق حتى التلاقي عند ربي نقيل، وارسل بحر التعازي من فؤاد المصاب، للوالد الجد محمد فوق راسي أشيل، علي سيبقى بجنبك رزقي لو بكر غاب، لبيك يا فخر مسوار بالمواقف أصيل، وعز اخوانها اللي كشموها الصلاب، ونعم بكم سبع والنعم جيل من بعد جيل، يزيد واخوه حميد هم علي الجناب، أيوب مع اخوه علي بالجود نفس الفصيل، والأخ عبد وعاب
الله شبل الحراب، نعم الرجال ونعم القبيال والخصيل، وعز يا ولادها اللي كالنمر والذئاب، غزوا مع اخوه غازي وارثين الاصيل، واخوهم الشبل عثمان نابي من صلب ناب. ربي يحفظكم جميعا من سماه الجليل، الماخذ سوف يبقى رزحكم ما يخاف، ومجد دايم معاكم في نهار وليل. وقبل ما اختم كلامي والحزن في الخطاب، يقول علي يا زماني فيك صبرا جميل، والختم صلوا على من جاءنا بالصواب، طه شفيع الخلايق والحبيب الخليل.